السلام عليكم مشاهدينا الكرام، جبت لكم اليوم طريقه تحضير كريب. خليكم مع المقادير. طريقه التحضير: جوج ديال الفانيات، اربعة البيضات، زلافه ديال الدقيق، قرصة ديال الملح، نص كاس ديال الزيت. يمكن لكم ديروا الماء ولا الحليب. هانتوما كي تشوفوا معايا، خلطت جميع المكونات في ال Moulinex، كيجي على هذا الشكل هذا. كناخذ شوية ديال الخليط، نديرو في هاد القرعه، تنزيدو عليه واحد شوية ديال غبرة الكاكاو، تنثقبوا القرعة من هنا باش كنديرو بها التزيين. غنوريكم كيفاش. كما كتشوفوا معايا، غنخليو المقله تسخن. ودابا تنخلو فيها داك الخليط اللي درنا فيه في القرعة ودرنا فيه غبرة الكاكاو، وكنخليوه حتى كيطيب وكينشف. عاد كنزيدو عليه الخليط الابيض. كما كتشوفوا معايا، هادشي على هاد الشكل هذا. كما كتشوف معايا، تنقولي طيبنا، تنغطيوها عليه بواحد الفوطه. مشاهدينا الكرام، هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب ديالنا بعد ما لوريتو. درت فيه الشكلاط. نتوما يمكن لكم ديروا اي حاجة، يا العسل يا املو يا ال confiture، كاين زوين سهل في التحضير. نتمنى ان شاء الله الحلقة ديال اليوم تجربوها، والى اللقاء بصحة وراحه. باي باي، شهية طيبه، بسلامه.